هذا المقطع رح يكون مختلف عن غيره، لانه الصراحة هو المقطع رح يكون يعني اكثر من انه هو gameplay حلو رح يكون بنهايته. اول ما يكون بدايته انه هو رح يكون بدي اتشكر سليبز على ارساله الهدايا الخرافية حلوة. هلا اول الهدية انت طبعا رح تقلي انه شو يعني، بس هي الهدية بسيطة وحلوه كتير، بس انا بفرح بالاشياء البسيطة. انه في شخص ارسل لي هديه مثل هيك، يعني هو ارسل لي من الخليج. هذا الشخص اسمه سليبرز، بيلعب معنا بالبث المباشر على الفيسبوك لما نكون نلعب بث مباشر. الصراحة يعني بتشكره جدا على الهدايا. الهدايا هو بارسل لي لاما صغيرة حلوة، هي ظاهره امامكم هيك، شوفوا هي اللاما. انا يعني هذا المقطع كلياته ما حابب غير بس اتشكروا فيه، وعلقتها بدي اعلق لكم اياها هون مشان تطلع معي دائما. هيك هي اللاما هيك رح تضل معلقه، ارسل لي اياها، بتشكره جدا على هذا الارسال. بس انا حابب اتشكره على هي الهدية اللي ارسل لي اياها، وارسل لي هيك شغلتين صغار، هيك لعبتين هيك هدول هيك ظاهر امامكم، هيك بتشبه شيطونه هيك تقريبا، ظابطة بالكاميرا، اي ظابطة. وارسل لي هذا ال skin على 2000 V-Bucks اللي انا اصلا ما معي اياه. فبحب اتشكره جدا على هدول الهدايا. وبس هذا هو المقطع، يعني انا هيك بس بداية المقطع كانت، ورح اترككم مع gameplay حلو لعبناه squad. بعد ما صار لي تقريبا صار لي شي 4 ايام او 5 ايام ساحب على اللعبة، ما عم بلعب اللعبة غير creative 5 دقائق 10 دقائق اخري او ربع ساعة وقفت. فلعبنا gameplay حلو squad، يعني بشكل عام انا ومحمود هدول الشباب بيلعبوا معي. فشكرا لكم اذا حتكملوا المقطع بالاخر، لا تنسوا كود الدعم بال item shop نيمو 9، كثير حلو كثير سهل وبسيط وظريف وهيك. ويلا مع بعض. محمود لازم تخلص تحديات، وتحديات الاسبوع التاسع اهم شيء مشان تفتح style شيطون الاحمر لانه كثير حلو. ماشي؟ مالي ادران والله ما عم زحف. الاسبوع الخامس لازم التاسع لازم تخلصه مشان تفتح style شيطونه. لا قاعد بالبيت. انا والله لما عم كون ما عم بلعب عم منتج، يعني ما عم بلعب كمان. Fast Furious صارت عنا. عنيني عنيني GTA. مسخرة صار اللعبة، ما بتلعب غير squad مسخرة بس، تلعب arena وهيك ما بيمشي الحال. مات الدمي، قاعد تجيب لنا الشلل يا اخي انت. ايه what's up boy. هيك السيارة عم تطير يا زلمة. عم تطير السيارة يا رجل، شو ها؟ تعال تعال شبك عم تعرق شبك. ليه؟ يكبس شيء؟ فكر حالك عم تلعب Valorant؟ بالله ليه؟ عن الله. شو صار معك؟ كم squad عندك؟ والله العظيم لك ما عم بسمع، عم برتعي. يا ابو الله عليكم، والله العظيم جاني راسي. والله ما كون حل. ليش عم تكبس shift بس؟ كل ما اطلع درج عم بكبس shift. فكر عم تلعب Valorant يا زلمة، والله العظيم مالك طبيعي. تعال تعال خذوا قامة، تعالوا. في واحد هون عندي. يا رب ما اكل sniper. خلص عطيتك ammo ولو لا شو هي. شفته؟ استنى استنى استنى. في سيارة. تعا بقى. لا لا تقوصها واحد. هلا معلم كأنك عم تلعب Fast Furious بالضبط. هلا كأنك عم تلعب Fast Furious بالضبط. يلا يلا. اوه انزل انزل عليه. احميني احميني دمي. يلا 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 اطلع. one shot one shot. هذا skin الزهر. انا هديت شوي بس، هديت شوي. طب وين الماء؟ skin الزهر كان one shot، في skin لونه pink one shot. معرقين كثير الشباب ها. 31. مش معهم shockwave، ما حدا منكم معه launch؟ حط الدميل launch، حط الدميل launch. Knock. Shockwave جوا يا أمة الله. حد هنا bot ولا لا؟ حد هنا bot ولا؟ هذا كده مهنا معايا ال shockwave انا. في ناس بعيدة كمان. معك معك انا معك. انت bot ولا؟ عارف ناس البغل هنا. تعال تعال تعال. ده يا ده يا ده يا والله العظيم ماني مصدق حالي كيف جبت هالاسلحه هاي. لك هلا ايش معك معك هي الابيض. اح الدمين مات يا جدعان. هي الابيض. لا لا هي الاحمر. بدك grappler محمود؟ خد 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 خد. تعال تعال launch، تعال launch. روح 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 روح. وينه؟ تعالوا كده. انا ليزرت كل النوم. واحد والله، واحد والله، easy easy. واحد لو كتير كتيري يا زلبة يا طلبة. تعال عندي. وراي. انا وراك، انا وراك، في واحد بس معه كراش وراك. بس قلت لك في حدا وراي. باي. انت اللي وقع؟ زدت مين انت؟ زدت لهي كرانش بار؟ لا لا مو Shockwave انا رميت. معك طلق rocket؟ لا. Shockwave، ما هي ال Shockwave وقعتني. ال Shockwave ما بتدمجك. وقعتني وقعتني. وقعته. انا هون. لعن والله كسرتني، والله خليتني. واحد knock. knock تاني. انا تاركك تجيب كلاتها. استنى استنى استنى. ما عاد في طلق. one shot one shot one shot. اوه عمر Shockwave، اوه عمر Shockwave. يا باي. ما عاد في طلق والله، انا معي ما عاد في طلق.